السلام عليكم. كي دايرين؟ بخير، صحة لاباس، هانين؟ يا بسم الله توكلنا على الله. هنا عندنا هذه في صالة واعرة، هذه 65 متر. عندنا مع الدخلة كاين صالون، هذه 65 متر، 43 مليون هو البيع ديالها. هذه 65 متر، هذه دو فاس كضرب فيها الشمس ديال الصباح وديال العشية. 45 هذه جات مجموعة، يعني مربع ما فيهاش تضيع. هذه هنا عندنا بيت نعاس بالبلاكار وبالباركو، ديما غنمشيو على اليمين. بيت نعاس فيه 4 متر على 3 متر. هذا بيت نعاس، بيت نعاس بالباركو وبالبلاكار، يعني بيت الاول وهذا بيت نعاس. 65 كتبقى ب43 مليون. غنخرجوا من هذه عاطيه 3 البيوت والصالون والحمام. 65 متر. هذه في الصالة ديالها واعرة، هذه ما فيهاش تضيع. هذه بيت نعاس كضرب فيه الشميشة ديال الصباح، بيت نعاس كضرب فيه الشميشة ديال الصباح. هذه 65 متر، عاطية 3 البيوت والصالون وحمام والكوزينة والباركو. هنا عندنا الكوزينة بلاصة الثلاجة اون فاس معنا، بلاصة ماكينة الصابون. هذه 65 43 مليون. 43 مليون كنقول فيها وكنعاود فيها. لنا علاش هاوتا هذه 65 عاطيه 3 البيوت، راه قليله. 65 اللي كتعطي 3 البيوت وصالون وجوج، وثلاثه البيوت والصالون والكوزينه والحمام والباركو. يعني هذه همزه 65 3 البيوت والصالون والحمام. هاوتا هذه 65 متر. عندنا مع الدخله الصالون كيبقى على اليمين، الصالون كيبقى على اليمين فيه 3 متر على 5. هنا غنمشيو على اليمين، عندنا بيت نعاس بالبلاكار وبالباركو. هنا عندنا الحمام كبير فيه 3 متر ونص ديال الطول على متر على 2 متر قال 20. هنا عندنا بيت الوليدات بنيت بيت ثاني، الكوزينه، وبيت الثالث هو هذا مع الدخله كيبقى على اليسار. هذه 65 كتبقى ب 43 مليون. انا غنلوحها لكم دابا ان شاء الله بحول الله فلاشين. والسلام عليكم. وغنصوروا لكم دابا 69 متر، 69 ب 45 مليون. ها هي 69 متر. عندنا بيت النعاس ديال الوليدات، الصالون مربع فيه 3.5 على 5، الحمام، الكوزينه، ومن الكوزينه غنمشيو للبيوت ديال النعاس جوج. يعطي عاطيه 3 البيوت والحمام والكوزينه. هذه 5، هذه 69 70 متر. هذه 69 متر، يعني تبقى بالثمن ديالها 45 مليون. والسلام عليكم.